البحر يا أخوة يرمز للحياة ويرمز لأمورك ويرمز لأحوالك. فلو البحر كان هادي وصافي وجميل ومطمئن فهي حياتك مستقرة وأمورك متيسرة وأحوالك مستقرة. أما إذا كان البحر هائج والأمواج عالية ومظلم فهي أمورك متعسرة وحياتك غير مستقرة ومشاكل ولا حول ولا قوة إلا بالله تمر بها. وأسأل الله عز وجل أن ييسر لك الأمور. فالبحر يدل على حياتك ويدل على أمورك، فصفاؤه وهدوءه هو استقرار حياتك واستقرار أمورك، أو شدته أو ظلمته تدل على تعسر أمورك. السباحة في البحر يا أخوة تدل على أمور أنتم تسعوا لتحقيقها. لربما الأخت تتمنى الزواج من شاب معين، أو لربما الشاب يتمنى الزواج من فتاة معينة، أو لربما الأخ يتمنى السفر، أو لربما الأخت تتمنى العمل في شركة معينة. فالسباحة في الحلم تدل على شيء معين أنت تسعى لتحقيقه. فلو كانت السباحة متيسرة لك في الحلم، يعني بتعوم أو بتسبح في الحلم وبتعرف تعوم، أو حاسس إنك بتعرف تعوم، أو حاسس إن الأمور متيسرة أثناء العوم، فهذا الأمر سوف يتحقق لك عن قريب. أما إذا كانت السباحة متعسرة وأنت تشعر أنك غير قادر على السباحة، أو تشعر بأن جسمك ثقيل، أو إنك مش بتعرف تعوم، أو إنك حتغرق، كلها أمور تدل على أن هذا الأمر الذي أنت تسعى لتحقيقه هو متعسر عليك، هو صعب تحقيقه، وأمورك غير متيسرة لتحقيقه. فالسباحة تدل على أمر معين أنت تسعى له، سهولتها تدل على تحقيق هذا الأمر، وصعوبة السباحة تدل على تعسر تحقيق هذا الأمر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذا والله وحده أعلم، وانتظرونا في حلقة قادمة ومع علامات جديدة ومعناها في الحلم. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، اللهم لك الحمد أنت ملك السماوات والأرض. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم فرج كربنا وكرب المكروبين، وأزح همنا وهم المهمومين، واقضي عنا ديننا واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وأمنا وأمن بيوتنا وأزواجنا وزوجاتنا وذرياتنا وآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأهل بيوتنا. أمنا يا رب من كل سوء، ارفع عنا البلاء والأذى، اصرف عنا الحسد والحاسدين والحقد والحاقدين والمكر والماكرين والسحر والساحرين، واصرف عنا الأعداء والخبيثين، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.